Alors المتابعات الزوينات، شفت بحالكم les stories اللي صيفطوا ليا ديال ايمان، السيدة اللي عندها مشكل مع عائلة راجلها وغتطلق، وواحد la situation des stories اللي كتحسي بان كاين الالم وكاين الصدمة وكاين une situation اللي ما زويناش. ولكن انا اللي زاد سطاني هو الا انت عندك العدوزه وعندك la belle-famille وكديري داك le contenu، المحتوى اللي كتشاركي مع الناس ديال وحده اللي ما عندهاش la belle-famille، ديال وحده اللي عندو سميته وشي خميت ولا راجلها مقطوع من شجره. ولكن راه ما كايناش شي عدوزه مغربية تكوني كتهضري في داك le contenu وغدوزها لك. donc عاد فهمت ان كاينه حرب قديمه، وإلا الراجل ماشي في يدك عمرك ما غتربحي الحرب مع la belle-famille. يطوال الزمان ولا يقصار، عمرك لا تهنيتي في زواجك وعمرك لا ارتاحيتي في داك le mariage. السيدة كتقول فايت لوس هذا فلا على وجهها. وراجلك اش دار؟ بقاو بخير وانت زدتي كملتي معاهم. Au bout d'un moment، سمحوا ليا، ولكن خاصنا نتحملوا المسؤولية ديال des fois كنكونوا حنا toxiques. تخيلي ان لوسك يدفل عليك، راجلك ما دارش واحد الحل جذري، كنمشي في حالي، حيت كتبقى واحد الحاجة اللي معروفة و logique ان ربي قال لك ما ترموش بنفسكم للتهلكه. ملي كتبقاي في un mariage اللي ما فيهش الاحترام dans tous les sens، راك كتهلكي في راسك. واحد النقطة اخرى، ملي كتكوني م exposée ولادك في ال social media، les enfants كيشوفوهم الناس، كيعرفوهم à quoi ils ressemblent، عارفينهم في l'école انت ماماهم، d'accord، tout est exposé. ما غيمكنش لك تفرشي فيلم ديال المشاكل ديال la belle-famille، حيت كيبقاو العائلة ديال الاولاد والناس كيعرفوهم وكيعرفوك ماماهم، الناس كيشوفوهم في ال social media. اش كنقول لكم؟ n'exposez pas les enfants في ال social media، c'est l'une des pires erreurs اللي تقدروا ديروا في حياتكم. بالنسبة للناس اللي معروفين في ال social media، راه البنادم اللي متابعين للاسف الاغلبية ليبوش، و كاين بزاف د les apaches، وبنادم باغي غير يتشفى والمكابيت يتوحشوا ولادك. لاش كتحطوا الدراري وعاد حاطه مشكل ديال la belle-famille؟ Non. وعاد انا كنشوف واحد 50% يبرد عليها راسها وترجع مع الراجل، حيت داكشي اللي صبرات عليه 10 سنين تقدر تعاود تصبر عليه ثاني 10 سنين اخرى. ونقطة اخرى، ملي كتقول انا غنسمح في ولادي، ربهم هذاك، واش والدهم انت بوحدك؟ علاش عندكم هاد الكلمات السامة المدمرة في هاد المجتمع ديالنا؟ انا غنسمح في ولادي، وشكون قلعهم لك؟ هما بايتين في دارهم، في دار باهم، كاينه جداهم مقابلهم، خليهم هما يتكلفوا بداك الشيء الصعيب والديواجي وسير وجيب ويفيقوا الصباح، تفيق هي معاهم جداهم مع 6 الصباح وتوجد وتصيفط لك دمها هذاك. وسيري انت اختي عيشي شوية الحياة وتصنطي لعظامك من le stress اللي كتعيشي ومن الضغوطات اللي دوزتي هاد 10 سنين، وديري la thérapie وفهمي بان oui، chacun son expérience، chacune son expérience de vie. هادشي كيكتاب كيوقع. وجبي ولادك mercredi من l'école وديهم فرحي بهم في les centres de loisirs، والسبت والحد هما مدوزين معاك ال week-end، خليهم يتحملوا الشيء الاخر. راه ولاد، راه ماشي ولادك بوحدك، راه ما جيبهمش معاك من داركم النهار الاول. الكلمة ديال نسمح في ولادي، تسمحي فيهم خليهم الخيريه، رباهم وجداهم شيلو. واللي غادي يقول لك مسكينه غتفرق ولادها وداك الشيء، راه مني ما كتكونش الراحة في العلاقة الزوجية، ملي ما كيكونش الاحترام، انتي ما كتعيشيش مزيان، ما كيكونش عندك القلب على راسك، donc ما عايشاش مرتاحه، وبالتالي ولادك راه ما غاديش يكونوا مرتاحين. راه c'est un foyer qui est toxique. Donc soit كتهزي وليداتك وكتكلفي بهم comme il se doit، ولا الا باهم عنده الخير وعنده الفلوس كيجلسوا في دارهم وكيجلسوا مع باهم، وانت tu prends les bonnes choses، كتاخدي la bonne partie ديال هاد la situation. يا تاخدي une semaine sur deux، يا تاخدي mercredi samedi dimanche، يا mercredi dimanche. راه ce n'est pas catastrophique. Ce qui est catastrophique هي 10 سنين وانت جالسة قابله على ديك la situation. لا، ولكن الواعره هي العناوين ديال الصفحات في الموضوع ديال الايمان، كاتبين مسكينه بقات فيا غتطلق. وهاد اللي كيكتبوا التعاليق، البليدات ولا البليدين، ما تعرفوا حتى ديروا جمل مفيده. كنكتبوا مبروك عليها واخيرا غتطلق واخيرا غتفك من ديك الشوهه وديك الحالة اللي كانت عايشه مع ديك la belle-famille. La catastrophe هو داكشي اللي كانت فيه. مبروك عليك، ضرباتك الفيقه وخديتي la bonne décision. علاش رديتوها فيلم مبكي؟ هي عليها ضغوطات وعليها le stress. وحنا اللي علينا اننا ايه، bravo، enfin tu as pris la bonne décision، enfin غتبعي واحد الطريق اللي هي logique، حيت c'est illogique et irrationnel انك دوزي 10 سنين ديال داكشي اللي عاودتي. امتى حنايا غنوصلوا لواحد النهار ان ملي كتكوني مدوزه واحد المدة خايبة مع la belle-famille، مع ton ex-mari، انك au lieu de pleurer كتنوضي تقادي وتصاوبي؟ شوفي، كون طاحت عليك شي صاعقه، شي حاجة جديده، شي صدمة ما كنتيش عارفاها، اكتشفتي شي حاجة ما فراسكش، كندير لك شي فيلم هندي وتيقتيه وعاد تصدمتي واحد الصباح، ما كنتش كاع غندير هاد السطوريات. ولكن انت راه 10 سنين ديال الحرب، خاصك تكوني جالسة مبنده. والناس ما عليهمش، نعاود نقول لك، حيت حاطه ولادك في السوشيال ميديا، الناس ما عندهمش لا شي يعرفوا واش واقع مع la belle-famille. كاع انت ما ت annoncer والو. انا براسي كان كيسحب ليا ما عندكش la belle-famille، حيت داك le contenu اللي كديري ما يمكنش تكون la belle-famille مغربيه، خاصهم يكونوا في السويد، ما كيفهموش الدارجة وما كيعرفوا حتى حد اللي يقدر يترجم لهم داكشي اللي كنتي كتقولي. Le contenu باش كنتي كتهضري و les sujets اللي كتهضري فيهم qui ressemblent aussi un peu à mes idées ديال وحده مطلقه ولا كاع مجوجه، ولكن الراجل سويدي ولا مغربي ومقطوع من شجره. Je suis choquée. دابا العدوزه مات لها الراجل، اويلي، دابا تفرغات لك، غتخرجها منك live ب live. ها هي الخطة number 1. جا الراجل، اش قال لك؟ انا غادي نجيب امي، ما يمكنش ليا نتوما بجوج. ماشي واحد الراجل حقاني قال حقا انا امي غندوز معاه واحد 2 3 heures par jour ولا 4 heures par jour، وغندخل بالليل à 8 heures عند مراتي ووليداتي باش يكون واحد l'équilibre. Non، ما عاودهاش. جيتي بعدا الاولى حيدي من السطر، و bien sûr عارفينك بانك ما تقديش على le rythme de vie د الولاد، عارفين ولادهم غيتكلفوا بهم ويتكلفوا بهم. Encore une fois، علاش داكشي كله؟ عادي، قابلي صحتك واراك les collabs واراك le look واراك الزين واراك le sport وندوز de bons moments de qualité مع ولادي، la qualité de vie مع ولادك. Tu as de la chance انك tu peux passer des moments de qualité avec eux et la vie continue. ولكن تدفل عليك وداك الشيء كامل اللي قلتي واللي ما قلتيش علم الله اش فيه، وبقيتي معاهم pendant toutes ces années، ومالكي ما وعلاش؟ وبقاو نولدو حنا وشادين الضد، والله اللي خليتو ليهم غندير بلاصتي ها la fin. شوفوا، هادي c'est une leçon ليكم كاملين. الا عندك الحرب مع العدوزه ولا belle-famille، لا تفرخي، لا تحاولي ديري زعما العائلة والراجل مشدودش لك في يدك، غيدور واحد النهار غادي يمشي لعائلته هما الاولين. صافي، كونوا قادين بها وعارفين بانك واحد النهار tu es OK pour ça، ما غتصدمي ما والو، la vie continue. دوزنا واحد السنين، الله يعاون، الله يعاون، بسلامه. ولا كتفرقي الجرة من الاول مع ديك الدفله الاولى اللي هبطات لك معاك مع وجهك، ولا علم الله فين جاتك الدفله. سالينا، نمشي ندير l'hypnose، نمشي ندير ريكي، نمشي ندير اليوغا، نتسامح مع الظروف ومع الاختيارات الكارثيه، حيت نرجعوا حنا اللي كنديروا هادشي لراسنا. تا راجل ما كيجي وكيدير لك سلسلة في يديك ويقول لك تزوجي بيا بزز، قبلي عليا بزز. حنا العيالات في هذا المجتمع اللي كنديروا اختيارات وكنماطلوا في الاغلاط. اما العام الاول بان لك داك الفيلم ما هواش. دابا انا كنهضر على البنات اللي جايين مع الدوره، اما اللي فات فات. بان لك داكشي ما هواش، اش جلسك؟ الخوف tout simplement. ناري غنطلق، ناري ماما وبابا، الجيران، صحاباتي غيتشفاو فيا، mes cousines. À côté de ça ضربي 10 سنين من عمرك ديال القهره وديال la pression، ديال قلة الاحترام والدفال والسبان والمعيور والخيانه، وزيدي طوري داك ال système. بوحدنا حنا les femmes، بوحدنا كنديروا هاد المشاكل. ما كاين حتى شي راجل كيدير colle spéciale وكيلصق لحمو مع لحمك. القانون عاطيك الحق تلقي راسك، الدين عاطيك الحق تلقي راسك، وانتم واحلين مع l'ego. والله لا خليتو ليه، والله ما نخليه، كنبغيه. كتبغي بعدا راسك انت الاولى. اللي كتبغي راسها ما كتقبلش على هادشي اللي قلت لكم. اللي عزيز عليها راسها وكتحترم راسها، كتعرفي شنو هو كلمة الحب، كتحبي نفسك avant tout، والحب avec l'autre ما فيهش قلة الاحترام وما فيهش الدفل، ما فيهش السبان وما فيهش دوك الضغوطات لديك الدرجة حتى كيولي لوسك دافع عليك، ولا يولي الراجل معايرك، ولا العدوزه دايرة لك المشاكل حتى ولا الراجل يقول لك اختي انا احسن ليا. Non non، هذا ماشي الحب وهذا ماشي الزواج، هذا سميتو التخربيق. الحب والزواج، المودة والرحمة والاحترام والتقدير. حنا اللي كنديروها بيدينا، حنا اللي ما عندنا نفس. المراة المغربية ما عندها نفس، تا كتضربي 10 سنين، 20 عام، عاد كتطلع معاك. كتبقاو في le déni، le déni، وشادين الضد مع راسكم، مع المجتمع. والله لا درت، لا غادي يضحكوا عليا، نصبر، قالك نشد راجلي. راه ما غتشدي والو، من ال départ كيبان لك غتشدي البرد. الله يهديكم على راسكم. قبيلة الدريه عندها 23 عام، ريفيه، اختنا في الحسيمه، باغا نتزوج. شنو؟ راجل عنده 46 عام في كازا، وقال لها نديروا العقد في كازا. نتوما مالكم كديروا هادشي؟ مالكم؟ والله العظيم الا اكبر مشكل في la société هما حنا اللي كنديروا des mauvais choix وكنبقاو جالسين هكاك. راه جالسة كتمخمخي في un choix dégueulasse، وانت راك مضروره من النهار الاول، مضروره. ولكن لا، خاصني نبان في المجتمع صباره. ما كنصبروش على داكشي اللي قلت لكم، كنصبروا على الراجل اللي راجل، كنصبروا على ريوسنا. نصبر انا على راسي، ندير المجهود، واللي تفيق مع 6 الصباح وما صابرين مساكن على الحياة وعلى ريوسهم ويتقاتلوا مع الوقت. تقاتلي avec un être humain اللي ما في يدكش، راجل بحال هكاك ما في يدكش، ما كاينش في يدك، ما c'est pas la main dans la main. On n'est pas des victimes. قسما بالله العلي العظيم on n'est pas des victimes. On accepte. وكنبقاو في le déni وفي السم وفي الضد مع les autres parties ديال الفيلم. صافي، حتى يشدك cancer وتشدك الهستيريا وتشدك الفقصه، يا ما تلاحوا من فوق سميتو، من فوق الجبل، يا ما تلاحوا في البحر.